السلام عليكم سي نجيب. وعليكم السلام، حياك الله. نعم الله يعافيك، كيفاش كاع تتبرد؟ واش عرفتي هذا الغروب هذا راه الطبيعه واعره. يا سلام. يا سلام. ومع ضربنا واحد المياه بارده وهي الطبيعه القراج كنت عرقان، وهذه نصيحه للناس اللي كيعرقوا الماء بارده حتى اتساع. داكشي باش جينا كناكل بغيري لا ترطبين يدوزوا بعدا من القرجوطه. شكون جاب لك هاد البغرير؟ انا كاع حتى جابوه الحباب، الله يعطيهم الخير والله يكرم من كرم. وما نساوش الوليدات ديال السادس والوليدات ديال الموحد وديال الاستدراكيه، الله يجعل ربي ينجحهم ويفرحهم كاع المغاربه وكاع ولاد المسلمين وعلى خير.